السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. اليوم اللي غنحاولوا نكملوا فيه مارشي دو كونكورونس بيري بارفيت. كما عرفتوا البارح خدمنا حطينا واحد الريفيزيون ديال مارشي دو سي بي بي، خدمنا واحد ليكزيرسيس. اليوم غنحاول نخدم معكم ليكزيرسيس الاول اللي كاين في التيدي الاول ديال لافاك. هاد ليكزيرسيس اللي ما كنظنش واش شفتوا قبل منه شي اكزيرسيس، يعني كيكون عندي غير طابلو هي لا ميثود الخدمه ولا لي برانسيپ ولا لي كونديسيون كيبقاو هما، لكن اللي كيختلف هو كيفاش غنخدم انا الطابلو. ما عنديش دي زيكواسيون، يعني مولف انا الكود توتال كيتعطى لي على شكل فونكسيون. دابا ما غيكونش عندي على شكل فونكسيون، غيكون عندي دي فالور نيشان. الكود توتال معطيه هنا 50 60 66 84 105 132 175 224 و 315. دونك اشنو عطاوني في هذا ليكزيرسيس اللي كاين في التيدي الاول بالنسبه للناس اللي كيقراو في لافاك ديال مكناس؟ راه كاين في التيدي الاول. باستطاعتكم تعاودوا تقراو الا ما فهمتوش الشكل ما هنايا. Donc une entreprise offre le produit P1 qu'il fabrique sur un marché de concurrence Péri Parfait وعطاوني لو بري دو مارشي، يعني باش سهلوا عليا الخدمه زادوا عطاوني لو بري ديال المارشي اللي هو 27. عطاوني لي كونتيتي او لو كو توتال. الا كنصايب وحده كو ديالها هو 50 جوج، دونك راه غنجمع الاولى مع الثانيه، دونك جوج ديال لي كونتيتي ديال الكونتيتي غتعطيني 60 3 66 وهي غادا. الاسئله اللي غيعطيوني بصفه عامه كيتجمعوا، نقدر نجمعهم في سؤال واحد، هو انني نديتيرميني ليكيليبر ا كور تيرم. يعني هما دي كيسيون اللي مفرقين ثلاثه، ولكن نقدر نجمعهم في سؤال واحد اللي هو انني نديتيرميني ليكيليبر دو لونتربريز ا كور تيرم. قال لي كيل غوراسيون اكزيست ا ليكيليبر اونتر لا روسيت مارجينال اي لو كو مارجينال. دونك شنو هي العلاقه اللي كتكون في ليكيليبر ما بين لو كو مارجينال ولا روسيت مارجينال؟ غنشوفوا هادشي شي حاجه ساهله اصلا، هي البروميير كونديسيون اللي كنلقاو به بروفي او لو ماكسيموم دو بروفي. دونك السؤال الثاني هو كالكيلي لا روسيت مارجينال اي لو كو مارجينال. دونك من بعد ما غنعرفوا العلاقه اللي كاينه ما بين لا كو مارجينال ولا روسيت مارجينال، غنحاولوا اننا نديتيرمينيو شحال كتساوي لا روسيت مارجينال وشحال كيساوي لو كو مارجينال. السؤال الثالث كالكيلي لا كونتيتي كو لونتربريز دو اوفرير بور اوبتونير ان ماكسيموم دو بروفي. دونك باش نوصلوا للبروفي اللي بغيناو ونماكسيميزيو البروفي. مزيان، دونك غنحاولوا نجاوبوا على السؤال الاول ومن بعد نكملوا جوج اسئله اللي بقاو لينا. دونك السؤال الاول شنو كيقول؟ شنو هي لا غوراسيون اللي كاينه ما بين اليكيليبر ما بين لا روسيت مارجينال ولو كو مارجينال؟ حنا عارفين باننا الغرض ديالنا ولا البروميير كونديسيون هو نماكسيميزيو شنو، ولا الغرض ديالنا هو نماكسيميزيو البروفي. البروميير كونديسيون كيقول لي بلي البروفي بريم تيكال زيرو، وانا كنعرف بلي البروفي كيساوي الغوسيت توتال ناقص الكو توتال. دونك الا درت البريم نقدر ندير البريم تاع هادي. دونك الا درت البريم لهذا معناتها بلي غوسيت توتال بريم ناقص الكو توتال بريم شنو كتساوي؟ زيرو. من هنا مزيان. البريم ديال الغوسيت توتال حنا كنعرفوا لا ديريفي ديال الغوسيت توتال هي لا روسيت مارجينال. لا روسيت مارجينال ناقص بريم ديال توتال هو لو كو مارجينال كيتيكال زيرو. معناتها بان لا روسيت مارجينال كتساوي لو كو مارجينال كيساويو البريم. هذا اصلا هو بروميير شنو كونديسيون. دونك كاين موراه دوزيام كونديسيون هو ان لو كو مارجينال بريم يكون كبر من زيرو. الكونديسيون الثاني هو ان لو كو مارجينال يكون كبر من زيرو. دونك العلاقه اللي كاينه في ليكيليبر ما بين لو كو مارجينال والروسيت مارجينال هو انهم كيتساواو. مزيان. دونك انا الا بغيت نحسب لا روسيت مارجينال خصني نحسب شنو؟ نحسب لا روسيت توتال، ولكن ما عنديش شي غرض باش نحسب لا روسيت مارجينال هنايا، لان واخا نحسب لا روسيت مارجينال غنرجع غنلقى نفسها هي البري اللي عطاوني في الاول ديال ليكزيرسيس اللي هو 27. ولكن ماشي مشكل، غنحاولوا نخدموها، نحاولوا نحسبوا لا روسيت توتال ونديروا لها البريم وغنلقاو غنكتشفوا بانها غتبقى هي نفسها. دونك قبل من هادشي نحسبوا لو كو مارجينال حيت هو اهم حاجه في هادشي. دونك نحسبوا لو كو مارجينال. لو كو مارجينال دونك لو كو مارجينال شنو كيساوي؟ هو البريم ديال الكو توتال ديال لا ديريفي ديال ديال الكو توتال. انا ما عنديش لا فونكسيون، عندي دي فالور، ما نقدرش انني ناخذ وندير الاشتقاق عادي، انما غندير لا فارياسيون. دونك عندي لو كو مارجينال هو لا فارياسيون ديال الكو توتال بارابور شنو كونتيتي اللي هي ماذا سهل 50 ناقص والو على واحد ناقص هادي ناقص اللي قبل منها على هادي ناقص اللي قبل منها. شنو غتعطيني؟ غتعطيني دونك 60 ناقص 50 على 2 ناقص 1. 60 ناقص 50 على 2 ناقص 1 هي شنو؟ غتعطيني 10
66 ناقص 60 على 3 هي 6. 84 ناقص 66 على 4 ناقص 3، الا ما كنتش نكذب غتكون شحال؟ 4 و4 هي شي 18، الله اعلم. المهم نتاكدوا منها نحسبوها. 84 ناقص 66 18. دونك 105 ناقص 84 هي 11. 132 ناقص هذه كتساوي 27. لا ما كنتش نكذب كتساوي 27، المهم نتاكدوا منها. 132 ناقص 105 هي 27 هي هذيك. 175 ناقص 132 غتعطيني 43. 224 ناقص 175 224 ناقص 175 غتعطيني 49. نعرفوا بلي كنقسموا على الفوقانيه، كنقسموا على هذه، كاين ديما هذه كتساوي 1. ديما غتلقى المقام كيساوي ديما 1. 2 ناقص 1 3 ناقص 2 4 ناقص 3 ديما راه كيساوي 1. اللي ما عنده تقييم واخا نقسم عليه. غنبقى لي شنو؟ 315 ناقص 224 اللي هي 91. انا حسبت هنا لو كون مارجينال. راه استطعت نجاوب على السؤال الثالث من هنا، يعني راه تقريبا لقيت الجواب. لان حنا قلنا في كونديسيون ديكيليبر هو هذا، هو انا لو كون مارجينال يساوي لا روسيت مارجينال يساوي البري، والبري تعطى لي. انا البري عندي موجود، البري شحال كيساوي؟ البري كيساوي 27. هذا معطى ديال التمرين ماشي انا اللي خرجته. دونك غنقلب انا فين كيساوي لو كون مارجينال 27. هذيك هي لا كونتيتي اللي غتعطيني ليكيليبر، اللي راه كما قلت لكم من الاول راه استطاعتي هاد ثلاثه الاسئله انني نجمعهم في سؤال واحد. دونك لو كون مارجينال كيساوي لا روسيت مارجينال كيساوي البري اللي هو 27. اشنو غندير دابا؟ غنمشي نقلب في الكون مارجينال على اللي كتساوي 27. ساهله. كون مارجينال فين كيساوي 27 غنلقى لا كونتيتي ديكيليبر هي 6. لا كونتيتي ديكيليبر ا كور تيرم هي 6. دابا بقى لي خصني نحسب شنو؟ خصني نحسب البروفيل. هذا هو المهم، نحسب البروفيل. اما لا روسيت مارجينال كنحاولوا نحسبوا لا روسيت توتال ماشي مشكل، يعني بالنسبه للناس اللي باغيين يعرفوا كيفاش غنحسبوا لا روسيت توتال. لا روسيت توتال راه ساهله. لا روسيت توتال ساهله، هي البري فوا كونتيتي. انا كنعرف القاعده ديال لا روسيت توتال هي هذه، هي البري مضروب في الكونتيتي. بري مضروبه في الكونتيتي. دونك البري عندي هو 27 هو اللي معطي في التمرين. الا بغيت نخدم به غنبقى نضرب الاخر، يعني ما محتاجوش اصلا. يعني الجواب ديال التمرين كافيني غير هنا حد هنايا. لكن الا بغيتي تعرف كيفاش غنحسبوها راه ساهله. 27 مضروبه في 1 وهي غادا، 2 مضروبه في 27 وهي غادا، حتى تسالى. متفقين؟ دونك هو البري مضروبه في الكونتيتي. انا ما غنحتاجوش، ما عنديش بيه شي غرض، يعني غنكتب لكم غير الفورميل كيفاش غنحسبوا ونخليها. دونك هو بي فوا كونتيتي. كون مارجين روسيت مارجينال الا طبقت ديك القاعده اللي عندي راه غنلقى 27 ما يمكنش. دونك غنبقى هنايا نخدم غير اليكيليبر لا روسيت مارجينال ولو كون مارجينال راهم كيساويو البري اللي هو 27. اش بقى لي؟ نلقى البروفي. انا كنعرف بلي البروفي شنو كيساوي البروفي. البروفي هو لا روسيت توتال ناقص لو كو توتال. مزيان. لا روسيت توتال فاش؟ الكونتيتي اللي لقينا، الكونتيتي ديكيليبر اللي كتحقق لي الكونديسيون. شنو الكونديسيون ديال انا الكون مارجينال يساوي شنو؟ لا روسيت مارجينال يساوي البري اللي هي شنو؟ 6. دونك عندي كونتيتي كتساوي 6، عندي البري معطى في التمرين كيساوي 27. باستطاعتي دابا نخدم. شنو غيساوي الروسيت توتال؟ الروسيت توتال هو البري فوا الكونتيتي اللي هي 6 مضروبه في 27 ناقص الكو توتال. الكو توتال ديال 6 شحال؟ الكو توتال ديال 6 هو 132. دونك 6 مضروبه في 27، 6 مضروبه في 27 هي 162 كنظن. دونك 6 مضروبه في 27 162 ناقص 132 اللي هي تعطيني 30. مزيان. دونك هذا هو بروفي ديالي. بروفي اللي نقدر نوصل ليه هو 30 درهم. متفقين؟ بالنسبه لي باغي يتاكد واش لو كو مارجينال واش دوزيام كونديسيون محقق، واش الكو مارجينال بريم واش كيساوي واش كبر من الزيرو، يقدر يخدمها ما كاينش مشكل. دير كو مارجينال بريم واش كبر او يساوي زيرو، كبر من الزيرو ولا ماشي كبر من الزيرو، عادي ماشي شي حاجه صعيبه. متفقين؟ دونك تقدر ديرها يعني تشوف واش كبر من الزيرو ولا لا. دونك بالنسبه للكو مارجينال هنايا 105 ناقص 184 بعدا 105 ناقص 84 الحساب ديالها خاص هنا راه هي 21 ماشي 11
هي 21 ماشي 11 متفقين. 105 ناقص 84 هي 21 ماشي 11 مزيان. دونك كما كتشوفوا حنا وصلنا لقينا البروفيل هو 30 بري اللي معطى ديالنا 27 وكونتيتي 6 اكزيرسيس ما فيه والو. تقدر تخدم دي زيكزيرسيس اخرين ولا كاينين في الكتاب ديال لي زيكزامان فيهم شي شويه ديال الخدمه فيهم كيفاش ديتيرميني ليكيليبر ا لون تيرم كيفاش ديتيرميني ليكيليبر ا كور تيرم انطلاقا من هذا الطابلو بحال هذا الشكل بحال كيتعطى لك طابلو وانت كتحاول انك ديتيرميني ليكيليبر سواء ا كور تيرم او لا ا لون تيرم. لما نشوفوا ان شاء الله في هذه السيمانه ولا في هذه الايامات كاملين غيكونوا عندنا دي فيديو يعني غنحاولوا ان شاء الله باذن الله ان نكثروا دي فيديو ما غنخدموش غير على الميكرو غير كنحاولوا اننا نسربيو يعني نكملوا واحد المارشي دو كونكورونس بيري بارفيت باعتبار خصنا نبداو في المونوبول زائد ندخلوا يعني كل مدير غنحاولوا ان شاء الله في هذه السيمانه كاملين كاع لي موديل اللي عندكم في الاستوديو غنحاولوا نخدموا عليهم. وحتى بالنسبه للناس ديال الاسكاطا ولا السيس راه غنحاولوا ان نخدموا على قدر المستطاع يعني كنحاولوا على قدر المستطاع. وبالعكس انا ما كيكفينيش واحد ليكزيرسيس وما كيقنعنيش اكزيرسيس ولا جوج. انا ما كرهتش انكم تخدموا التيديات تخدموا دي زيكزامان لكن للاسف الوقت ما كيسمحش يعني ما تقدرش دير هادشي. زائد كتخاف بان الفيديو ما تكونش كتوصل الفكره حيت ما عندكش فكره واش بنادم وصلاتو المعلومه واش فهم او لا شنو كيدور في راسو شنو ما فهمش بالضبط. هنا كنتمنى منكم في لي كومونتير ديالكم انكم تعطيونا الاسئله ديالكم باش نجاوبوا عليهم. يعني كل موديل تعطيني كنخدمو كنحط فيديو عطيني دي كيسيون باش نعرف بان هادشي ما كنديروش في الخاوي راه شي حاجه ما فهمتيهاش كتسولني عليها نعاودها لك ان شاء الله باذن الله ما كاين حتى شي مشكل. ان شاء الله ربي يوفقكم ونتلاقاو في الفيديو الجاي. السلام عليكم.